غادي نهضروا على النقل السري في المغرب. الناس النقل السري علاش ما مسموحش فيه في المناطق القرويه في المغرب؟ علاش؟ اولا في المدن كاع. في المدن المغربية خصو تسمح ليه صراحة في اي مدينة مغربية او قرية قرويه يتسمح، نعم سيدي، النقل السري. نقول لك علاش، انا غادي نقول لك علاش الشريف. لانني ملي كنطلع في car كنجبر 7، 8، 10 البلايص زايدين الشريف. ملي كنطلع في طاكسي كنجبر، نعم سيدي، بلايص زايدين. ملي كنطلع في النقل المزدوج كنجبر، نعم سيدي، البلايص. اذا لازم من الدولة المغربية تسمح النقل السري. علاش هما دابا كيديو البلايص؟ لان حبيبي تما الدراهم رشوه، رشوه، رشوة كاينه تما كتعطى 400 الف ريال.